التعيينات ما تفيد، الشباب تريد تعيينات. لأنه أول مرة حسيت إنه أكو أمل بالعراق، إنه فعلا ممكن نغير شيء. ما أعرف أحكي للناس، ما أقدر يعني أتواصل ويا أمي ويا أبوي. من بديت ألزم الكاميرا صار عندي شيء. يلا صورة. اضطريت إنه أمثل إنه أنا ولد حتى أقدر أعيش كأنثى. أنا ما أطلع مني واحد يهوس، طبه ما خليه يهوس، بس ليش؟ مو أنا ما يعجبني إنه أنا أبقيك هنا، ما عاجبني إنه أنا أبقي لأن أنا أعد. ممكن أخاف من كل شيء لكن ما أخاف من الحرية.